لو بتحس بعطس او حكه او سيلان من الانف او سيلان من العين او زكام ومناخيرك بتتقفل لما تشم تراب او دخان او روايح زي عطور او تتعرض لحبوب اللقاح او وبرة بتاع حيوانات او مع تغيير الفصول، فانا عاوز اقول لك ده اسمه حساسية انف او جيوب انفية. تعالى في الفيديو ده انا اقول لك على احدث الطرق المبتكرة لعلاج حساسية الانف والجيوب الانفية. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. معكم الدكتور محمود خميس، استشاري جراحة الأنف والأذن والحنجرة وعضو الزمالة المصرية لجراحات الرأس والرقبة. حساسية الجيوب الأنفية أو الأنف من أكتر وأشهر والأوسع انتشارا بين سكان الكوكب. حساسية الأنف للأسف بتمثل جزء كبير جدا جدا من سكان الكوكب. عاوز اقول لك ان ممكن نقول من 30 ل 40 او 50% من سكان الكوكب تتنوع عندهم الحساسيه ما بين حساسيه الانف او الصدر او الجلد او العين او ايا كان، يعني ان عندهم حاجات او نسبه من الحساسيه دي. حساسيه الانف عباره عن ان هو شخص معين بيتعرض لحاجه معينه وبيبقى عنده رد فعل غريب غير الرد الفعل الطبيعي لاي شخص، زي ما يشم مثلا تراب او دخان او عطور او حبوب لقاح زي اللي موجوده في الورد او موسم الربيع او تغيير الفصول، فيبدا العيان ده يحصل رد فعل غريب له من جهاز المناعه، فيبدا يعطس كتير جدا ومناخيره تكب ميه وعينه تدمع ويبدا يحك في مناخيره وبعدها تزكم وممكن يحس بصداع والكلام ده كله. ده اسمه حساسيه الانف او حساسيه الجيوب الانفيه. حساسيه الانف او الجيوب الانفيه ده مش هندخل في تفاصيل او التشخيص او الحاجات دي. الفيديو النهارده هنتكلم عن طرق العلاج اللي موجوده حاليا وقد ايه العلم اتطور فيها من اول ما كانت بدايه من العلاج والاقراص لحد ما وصلنا لموضوع اللقاح. اول حاجه فيها العلاج الدوائي. العلاج الدوائي ده غالبا كلنا عارفينه، ان احنا بنروح نكشف عند دكتور او من خلال الصيدليه او المريض متعود عليه لانه مرض مزمن لموضوع الحساسيه. العلاج الدوائي ده بيتمثل في مضادات الهستامين. مضادات الهستامين ده زي التليفاست وزي الهستازين والزيرتك والاقراص كلها اللي موجوده في السوق بتاع الحساسيه، عباره عن مواد بتشتغل بتقلل من اعراض الحكه والسيلان والميه والعطس اللي بينزل من الانف. في منها اقراص وفي منها بخاخات. في حاجة تانية اسمها بخاخات الكورتيزون. دي بخاخات عبارة عن كورتيزون موضعي بيشتغل على الغشاء المخاطي للأنف والخياشيم أو الغضاريف بتاع الأنف، فبيقلل احتقان الأنف على المدى الطويل، مش علاج مؤقت، لا، مع الاستعمال لفترة طويلة، على الأقل 3 شهور كورس مثلا في 6 شهور، وفي ناس بتمشي عليها طول السنة. فبتقلل كمان حجم اللحميات اللي موجودة أو حجم الغضاريف، فبتسهل من موضوع التنفس فيما بعد وبتقلل من أعراض الحساسية. في ادويه تانية اللي هو عباره عن حاجه اسمها زيلوميتازولين او سودوفيدرين اللي هي مزيلات للاحتقان، ودي اقصى حاجه بنستعملها في الحالات الحاده مده 5 ل 7 ايام، ما ينفعش اكتر من كده لانها بتودي حاسه الشم. حاجات تانية بتساعد الأدوية دي لكن مش علاج رئيسي، زي محلول الملح، إن احنا نغسل الأنف يوميا بمحلول ملح. حاجات تالتة أو رابعة زي استنشاء البخار. استنشاء البخار الستيم انهيليشن بيقلل من تورم الأنسجة وبيفك الاحتقان. وفي ناس دلوقتي بيقولوا حط جنزبيل أو الكركم أو خل التفاح، المواد طبيعية وفيها مواد مضادة للالتهاب. ده بالنسبة للعلاج الدوائي اللي كلنا عارفينه وماشيين عليه. في حاجة اسمها العلاج المناعي. العلاج المناعي ده بيشتغل من الأساس على جهاز المناعة، ان هو بيقلل رد فعل المناعة لمسبب ما. يعني انا مثلا بتعرض للتراب فبيحصل معايا الاعراض اللي احنا قلنا عليها، فيبدأ يشتغلوا على الجهاز المناعي ده بحقن مواد معينة، فمرة مع مرة بزود الجرعة لحد ما يبدأ يكون اجسام مضادة من نوع جديد تاني، بحيث ان الاجسام دي ما يكونش ليها رد فعل تحسس. فالجهاز العلاج المناعي ده متوفر في بعض الاماكن الخاصة ومتوفر في مستشفيات الحكومة. العلاج المناعي ده في منه عبارة عن إبر تحت الجلد، في منه نقط أو حبوب تحت اللسان، وفي منه حاجات بتتحقن في الغدد الليمفاوية مباشرة، وفي منه حاجات زي معجون الأسنان. ده بالنسبة للعلاج المناعي. مشكلة العلاج المناعي إنه هو بره مكلف نسبيا، لكن هو مش غالي زي العلاج البيولوجي اللي هنتكلم عنه، لكن بيحتاج فترة طويلة جدا جدا، سنين، ممكن من 3 ل 5 سنين. بالنسبة للعلاج البيولوجي، العلاج البيولوجي ده بيشتغل ان انا بعمل تظبيط لتفاعل اللي هو الهستامين اللي هو فيه الاساس اللي بيرد الفعل الجهاز المناعي ده، هم بنشتغل عليه من الاساس، بنمنع حدوث الكلام ده خالص. عبارة عن ادوية بتتاخد او ابر بتتاخد فتبدأ تقلل الاعراض ديت. العلاج البيولوجي ده مشكلته ان هو مكلف جدا، مكلف
الحاجة التانية انه ليه بعض الاعراض الجانبية زي الاحمرار والحاجات دي، بس اعراض مؤقتة يعني، ومش متوفر في كل الاماكن يعني، لكن برضو موجود في بعض اماكن الجامعات، المستشفى الجامعة يعني، وموجود في الاماكن الخاصة. فايدة ايه العلاج البيولوجي؟ العلاج البيولوجي مفيد جدا جدا لناس اللي هم عندهم حساسية الانف والربو وما بيستجيبوش للعلاج التقليدي او العلاج الدوائي بتاعنا، والناس المرضى اللي هم عندهم لحميات كتيرة بكثافة موجودة في الأنف أو الجيوب الأنفية، وبرضه ما استجابوش للعلاج الدوائي أو بتتكرر كتير. فالعلاج البيولوجي هنا لهم حق إن هم يجربوا العلاج البيولوجي، هيجيب معاهم نتيجة كويسة إن شاء الله. في علاج الجراحي، التدخل الجراحي، الناس اللي هم عندهم حساسيه في الجيوب الانفيه وعملت لهم مشاكل زي التهاب او صديد او الجيوب الانفيه مقفوله او في لحميات متكونه او دخل في التهاب فطري، تحسس، ايا كان يعني. فده بيتم عن طريق ان انا بخش بالمنظار بنظف الجيوب الانفيه ده وبشيل كل اللحميات اللي موجوده، وبرجع بشيل الانسجه اللي فيها المرض او ملتهبه او مورمه، وبحيث ان اسيب الانسجه الصحيه مكانها تاني. وفي ناس ممكن تخش تكوي الغضاريف بتاع الانف دي او بتكيب التردد الحراري، او ان انا اشيل منها بالجراحه على اساس ان انا اقلل حجم الغضاريف دي، فافتح الانف شويه للمريض وفي نفس الوقت يتحسن مجرى التنفس عنده. في ناس بتجرب حاليا حاجه اسمها حقن البوتوكس اللي بيحقنوها في القرنيات السفليه بحيث تقلل رد فعل التحسس لما تتعرض لتراب او دخان او الكلام ده كله. احدث حاجه في المستقبل وهي موجوده حاليا وبدات اعتقد في انجلترا يجربوها او كده يعني، لقاح. اللقاح ده اسمه موليكولار شيلد، عباره عن سبراي بخاخ بيتبخ عن طريق الانف. البخاخ ده بيغطي الغشاء المخاطي للانف، فبيمنع ان مسببات الحساسيه توصل للغشاء المخاطي بتاع الانف، وبالتالي بيمنع حدوث اللي هو التفاعل الحساسيه والاعراض اللي هي بعدها زي الحكه والسيلان والعطس والزكام والكلام ده كله. اتمنى ان يكون انا بسطت لكم في الفيديو ده كل التفاصيل او الحاجات الرئيسيه. لو انت عندك استفسار او تجربه زي كده احكيها لنا في التعليق، ولو انت عندك سؤال عن علاج معين او فرصه معينه او عندك مشكله ومحتاج تتوجه في علاج معين سيبهولي في تعليق تحت وانا هرد عليك ان شاء الله. ما تنسوش تفعلوا الجرس وتشتركوا في القناه. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته.